اول حاله دمرتني نفسيا ومعنويا هذه اختنا مريم، غوريانا زايدة كيما الاطفال، كيما هادو السيرات تاعنا اللي راهم طالعين، شابه وبوبونا وبوغوصه. في دقيقة تبدلت حياتها، ولا فيها 99 مرض، والحالة تاعها راكم تشوفوا فيها. جاوها كاع القنوات تاع التلفاز، وصلت الحالة تاعها تاع الراي العام، وما داروا معاها والو. راهم قاعدين، مازال راهي قاعدة تتعذب، في النهار تضحك. انا روحت عندها وربي عطيها، شوها لها لوش، عطيها وحده اللسان. يا عباد الله، اقسم بالله ما كان غريانه كيما هي، تتعاطف مع لسانها، وكي تهضر معاك وكي تجاوبك وكي ديك القمنه. اما لا، اقسم بالله لا كرسي تكفس لها. الطب ما سواتها هنا في البلاد، ما سواتها في اوروبا. جاو ناس خير وقفوا معاها، قالوا احنا نديروا لها العملية تاعها، مبلغ 3 ملايير. انا روحت عند بوها وداير لي حشا وفرحان، صاي بنتي، قال لي، ودايرين فيديوهات ونضحكوا فرحانين. مين عكسوا له في ال demande تاع الفيزا وعكسوا له وما طواش جاك OK، السيد بطل جبد كره، صاي راه يقضي شغله. لا راك تسمع فيا، دعوة 40 واحد مستجابة. احنا 40 مليون جزائري غادي يدعي لك، حتى الدول الشقيقة وغادي يدعوا لك. برحمة والديك كمل معاه. قالوا لي هذا الإنسان أصله من الشاوية، وحنا الشاوية نعرفوهم باللي رجال وزعامة وتاع خصايل. message ليك، اقسم بالله تدخل لك والديك للجنة، اقسم بالله، وندعو لك حق ربي ان شاء الله بربي غير تفرحنا وترجع لنا الابتسامة في وجوهنا، كيما غادي ترجع الابتسامة لمصطفى. ابوها وامها راهم يتباكاو ليل ونهار، راهم متمنين الرقاد، راهم متوحشين، راهي بنتهم مي ترقد تقعد تنازع. يا عباد الله، حنا تقدمنا غير درسات عذبنا هذه فمها راه راح. حنا الجهد تاعنا كاع تاع الانسان، كان اللي ما يعرفهاش في الفك هنا ورجع تاع هادو الرخاص وهادو صحاب الفتنة كاع في لسانهم. يشوفوك درت حاله تصورت معاه، راك دير خير وتصور معاه. تشوف واحد باي يوقف بيعاون ويطلع يخاطر بمبلغ مالي في live، قال انا غادي نعطيها، قال ديروا الخير ما ديروش في الستره. نتوما ما درتوا خير، ما تصورتوا معاه. نتوما الرزاق في السماء والحرام في الارض. حسبي الله ونعم الوكيل فيكم. كمال واحد اخر سمو la vérité، يسكن هنا في وهران، جاري، انا تربيت حداه من غوريان وانا نخدم حداه mais كان في عمري 10 سنين، ونخدم الخضرة تما، ما قرينا ما والو، مقابلين انا عارفوهم عايشين عيشه كنا حنا صغار نتمناوها. انسان كابر في الخير، ولد باب الله. راحوا داروا له، كان لا يملها لا يملها 200، المهم لا يملها مبلغ شباب. وقفوا اصحاب الفتنة ولاو يديروا les lives، يقول لك هذا خاين، هذا داير، واحد داير فيديو، وواحد يقول لك وصلت يشوفوا الجنسية تاعه، قال لك هذا كمال. من هضرت معاهم قالوا لي هذا مغربي ماشي جزائري. ça fait plaisir مغربي راه يعاون في وحده جزائرية، وانت جزائري اللي راك كاليه في فمك. هذا كمان بوه مات هذا الخطره، هذا كان يخرج بال matériel ويدخل بال matériel، عايش عيشه شابه. بصح كون نعرف باللي المبلغ جا صغير، حق ربي ما تسمع به باللي انت يدير على من عنده. حنا نعرف خاطر بوه مات وهنا وصدقوا عليه، بوه كان مولا خير. خرجتوا انتم درتوا له الفتنه، قال لهم ما نزيدش نوقف معاه. حق ربي يا كمال، ولاد حومتك انا جوارينك راهم يقولوا لك وقف. تبغي ندير لك فيديو معاهم؟ ندير لك فيديو معاهم. اني جاي بيني وبينك كمال la vérité اللي سميت قشيحه، هذاك مو DJ رفيق قشيحه، انت راك باين حم الشوابين، وقم معاها في وجه ربي وما تديش على هادو صحاب الفتنة. هادو فركتو تنسى مع رجال، هادو اشباه الرجال قاعدين يعسوا فلانه دخلت فلانه خرجت، يشوفوا كرسي طلقوا بين النساء والرجال، طلقوا بينه تداروا الفتنه، فركتوهم انتم ولاو سامحين في ولاد. هادو داروا فتن في كرسي، راهم ماتهم راهم يسحروا وخواتاتهم يسحروا وضلوا مطلعين كرعيهم، وهما كاع مين تشوفهم كاع رجال جارين على رواحهم، وحنا رجال راهم بيحوسوا يكسرونا. دير حاجة تاع خير ديرها في وجه ربي. جيناكم في جاه ربي، بارطاجونا هذا الفيديو، طاقوه لنا هنا.